ورحمة الله. الله ازيكم وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير النهارده وأحسن جايين لكم. لكم تحدي برتقال عشان الشتاء بقى الشتاء دخل يا جماعة. والبرد انت الشتاء جه دخل بقى يا جماعه، وما تنسوناش بقى باللايك والاشتراك في القناه وفعل زر الجرس. بصوا هم معاهم كميه برتقال يعني هيقسموها بالنص. هنبدا الاول دلوقتي نقشره وبعد كده يبداوا التحدي ده على 7 دقايق يا جماعه، 7 دقايق. نشوف كل واحد هياخد بس انت الاول نقشر الاول واحنا مع بعض. خليكم معانا على ما نقشر. رجعنا يا جماعه اهو. يلا نبدا التحدي. كل واحد 5 برتقالات. ما نشوف بقى هنحسب الوقت دلوقتي. ماشي، نحسبه على كام؟ انتوا عايزينه على كام؟ على 10. ماشي، خلي عشان هو تقيل شويه البرتقال برضه. على 10 دقايق. 1 2 3 ابدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يا زوزو بسرعه. حطوا لايك، اشتركوا في القناة. شجعوهم يا جماعه، شجعوهم بسرعه كده عشان ايه يعملوا فيديوهات اكتر واكتر واكتر. حطوا لنا لايكات كتير يا جماعه. اللايك ده اللي بيهمنا صراحه، يعني عشان ايه نعرف ان الفيديوهات بتعجبكم عشان نستمر فيه. مستوى حلو ولا؟ ولو صباعك مش هيوجعك لو ما حطيتش لايك. لا. يلا مش هتحط لايك صباعك مش هيوجعك والله. لو حطيت لايك مش هيوجعك. حلو يا طعمه جميل. خلاص زوزو هتكسب يعني. خلصت اول واحده؟ لا لسه. تيتا لا تخلص بسرعه يا زوزو، بسرعه يا زوزو. بدأنا بالكبير الآن. لسه عندي 4 كبار. لا. بدأت بالكبير ولا الصغير؟ بدأت بالكبير عشان البرد يروح. كبير عشان البرد. كل عشان البرد يروح يا زهراء. البرد عند كل الناس. بس البرتقال حلو للبرد. أكلتوا برتقال؟ طعمه جميل. اكلت عشان عندي برد. عندك بدأ برد. يخف. ايه؟ بدأ يخف. ربنا يستر وما يرجعش تاني زي كل مرة. ادعوا لي يا جماعة ربنا يشفيه. مش كل مريض يا رب يشفي كل مريض يا رب. ربنا يشفيك يا أفضل. يا رب. ادعي ماما. مش مش فاضية. فاضية. مش فاضية تدعي لي. ادعي ماما. تدعي لي يا جماعة. لا كنت تدعي ماما. نخلص. ما تخلص تدعي لي. هو صاحيين من النوم كلك اصلا عاملة زي الشريق. صاحيين كلك من النوم عندكم كحة اصلا. عندكم كحة من الصبح؟ كل يوم عشان الكحة فيه. المفروض البرتقال أحلى من أي حاجة. هو ولا فيتامين سي. هو ولا فيتامين سي. في ايه زوزو؟ فيتامين سي. حلو كل الفيتامين. بصي الجنب مبصليش. تفضل.
بدأت في التانية اهو. بدأت في الثانية وأنا بدأت في الثانية. هخلص قبلك. دي أحلى. كل حلو. طعمها حلو. خلاص الأول. خلصت يلا عشان الوقت هيجي. بقول لك دقيقتين. عايمين كتير قبلها الأول. ما بتزلط. عايمين. ده ميه. لا بس مش زي الكاكا، الكاكا كانت سهله. انت ما عرفتش تخلصيها. يعني بتحب البرتقال اكتر من الكاكا؟ أنا بحب البرتقال. ما تخلي بتحب الكعكة، فهي غلبتني في الكعكة. انتوا هتعاقبوا بقى بعض، شوفوا اللي هتتعمل تعاقب التاني عقاب. شويت. بس يكون مصلحة يعني ليا انا. أهم حاجة يكون مصلحة ليا انا. تصير مواعيد. لا ما عنديش مواعيد. الرمل فوق. الرمل مش راضي يطلع ده. اوكي. ونجيب شيرين هي كمان تعمل في الرمل عشان هي لها عقاب عندي. لا عقاب الكشري. خلاصي فاضل نص دقيقة. شوف مين اللي هيخلص أكتر. سهل هي اللي كسرت. شوفي تاكلي؟ أنا أصلا بدخل في الرمل من امبارح. فعادي يعني. الطبيعي بتاعنا. لا ما احنا هننضف السطح كله. ماشي مش مشكلة. مش مشكلة عادي يعني؟ عادي. قلت لك عشان مطروحات. احنا جايين خلاص. الوقت خلص أصلا. ستوب. شوف مين اللي أكل أكتر؟ تيتا. تيتا كانت أكتر يا جماعة. زهراء كان شفتوا دكتور زهراء قد إيه؟ تيتا كانت قد إيه؟ يعني فرق نص برتقالة. يلا يا جماعة نلم الليلة دي ونخش على إيه؟ على عقاب. متنسوناش باللايك اللايك والله مش هيخسركم أي حاجة. هم شايفة ما هو حبايبك هم اللي يحطوا لايك. ورجعنا لكم تاني يا جماعة نعاقبوا زهراء 4 جراد اليوم عليه. 4 على 5 أيام عشان تبقى 5؟ عشان انت مش هما كنا عاملين تحدي على 5. يبقى كام 5 جراد. يبقى 5 جراد الرمل هندخلهم أنا جوه. هعبهم لها أنا. هي تيتا هتعبهم لها اهي وهتدخلهم جوه. يلا شيل. تعرفي تشيلي يا زوزو؟ يلا يلا يا زوزو. ادي كده واحد. ارمي لعبد الله المفتاح يا ماما. حاضر. ارمي لعبد الله المفتاح. يلا يا زهراء الجردل التاني. يعني ما رضانيش تخليكي تدخليه كله اهو. عبد الله يدخله كله. تعالى. مين انا؟ وين تخلي ماما تنزل؟ ده ثالث. ثالث. كده ايه الرابع. يبقى اكل واحد
ده؟ الجردل الثانية. لا الجردل كفاية عليك. يلا يا زهراء كده الخامس ده، خامس جردل اهو. بس خد الجردل ده، انا خد تعال تاخد الجردل. هاخد الخامس. أيوة، ده الخامس. لا مين كانت واحد؟ لا كفاية. مين طب كانت؟ وستة؟ عاجبة نفسي؟ عاجب نفسها. تعاقب نفسها، ده انت اللي بتعملي لها. ما هي اللي عايزة، هي اللي عايزة تشيل. هي اللي تشيل تقيل بقى. كفاية. دخلهم كلهم احسن. لا كفاية. خلاص. اديلها جردل كمان بس. لا كده كفاية عليها. لا هي طب بطلت خلاص. لا اديلها جردل كمان. لا بطلت.